يوميات ريتشو وننوش عم بتجولوا بالفيلا تبعتهم وعم يدخلوا على غرف الاولاد وكتير متاثرين بهالشي لانه شافوا اغراضهم. كنت عم اقول لهم انه البيت وبلا الاولاد وهيك مجرد ما صار في اولاد فانت ما بتتخيلي هلا مثلا انت نحن هلا كل واحد عمره اسماعيل سنه 70 سنه هي على فكره والاولاد راحوا. كيف هلا اهالينا مثلا انه نحن بعد عنهم انه ايه كل واحد راح، هذا اللي سافر هذا تزوج فضل بس الله قديش صعبه عن جد صعبه والله. سبحان يعني الله. اولاد صغار هلا هي اول مره، بس نحن بالعاده بنسافر اولادنا بيضلوا هالمره نحن العكس اولادنا سافروا نحن بقينا هون حسيت انا عن جد حبيبتي. إيه بس هيك في شيء غريب بالبيت. مع الايام بدك تتاقلمي انه الولد ممكن يطلع يدرس برا، صح ممكن كذا، ممكن البنت كمان، فانت عيشي هلا من هلا عيشي لك يومين جربي هذا الشعور والله رح تبكي ننوش. معها حق والله. بدنا بس نرجع بصراحه، بدنا بس نرجع على سوريا، فبكره ان شاء الله هلا اليوم هيك رح نروح نجيب كم غرض وهيك. لا شوف شو بدنا نعمل صوراتها المساء بس يكون هيك رجال وكذا. ايه دقي له خلينا بس بلا ما يعرفوا، بتشتاق لغرفتها ليعرفوا انه نحن بالبيت، انه بيعرفوا انه نحن هون بس انه ما يشوفوا غرفتهم وكذا وهي بصيروا ينقوا بس نروح. عرفتي هن عم يكابروا يعني هي بالفطره سبحان الله الولد هيك حابب بلد وحابب كذا، بس معلش هذا الشيء ما نحن عاملين لهم اياه لسه بسوريا فبيشتاقوا. حكيت معه لما كنت بالصالون قال لي ماما انت بالامارات؟ قلت له ايه. قال لي كمان بدي اجي على الامارات. قلت له ماما نحن ما لنا مطولين. يلا رح يجوا رح يدرسوا هلا مدارسهم ايمت رح تكون هي شبه مايله. هي طقت هي انكسرت مكسوره. ايه والله يلا قلت لهم هلا قلت لهم في امور بدي اعدل لها اياهم للبنت. ايه ما رح غير لها شيء لانه هدول بتحبهم هي. انا بغرفتي قلت لها بس ارجع من سوريا عندها شغل كثير بدك. قال شو بدك تسوي مدام؟ فعلا تغيير ديكورات. قال ايه تمام ما في مشكله. لا بدي غير لها هاي الطاوله، قلت لهم بدي غير هاي بدي اشيلها اياها هون يعني ما لهم شغل هدول. في شغلات ما عاد ايه. ما عاد ضلوا لعمرو. وهي هدول لا التسريحه بدي غيرها. هاي العلاقه يمكن غيرها يمكن خليها على حجمها يعني منيحه. شو غلطتي؟ اخذت كلهم شواحن للاولاد تبع الايباد. ايه خذيهم جهزيهم من هلا عشان ما ننسى. في عندي بدي اشتري شواحن وناخذ شواحن الاولاد هلا بنمرق على من اتصالات بنجيبهم. ايه بنجيبهم من خليهم اتصالات. هون قدام عيني. في طيب. مرة ثانية ناخذ ثانية. غرفة ابنك كمان. نصائح ننوش للبنات لانه كيف يتعاملوا مع غيرة الاولاد من بعض لانه ميرو عم بتغار من البيبي قبل ما يجي. رايحة على غرفة ابنها قبل سبحان الله شلون هيك الوالد لحالها دخلت لهون. والله الاثنين عندي اياهم. بس هلا جازي حالك بس تولدي الغيرة من الاثنين. اي والله ما والله عم بمسك بنت اختي مريم عم تجن. والله عم تهستر وهي عم تتحجج انه لا ما تعضى، هي ما بدي اني اتقرب منها. اول يومين تركت مريم تركتها، بعدين مسكتها على جنب قلت لها ماما انت عم تغاري من البنت؟ قالت لي ايه؟ قلت لها لا ما بصير تغاري انت من بيبي. قلت لها هي بيبي نحن نغير لها حفوظ. حسيت انه عم نهيئها لاذا اجى صبي او بنت او مع انه هي شد عم تنقل مثلا ماما البيبي ان شاء الله يكون بنوته فيعني اذا كان بنت ولا كان صبي هي لازم تعرف انه هذا البيبي اذا نحن ما اهتمينا فيه فهو ما بيحسن يعمل شيء. قلت نحن بنعمل له الببرونه، نحن بنغير له حفوضه، نحن بنخليه يمشي، نحن بنعمل له كل شيء. بعدين هو صغير ما بيفهم. عملت لي هيك قالت لي ايوه. قلت لها انت كبيره انت بتفهمي بكل شيء. ايه حساسيه انه قلت لها انت الكبيره انت كذا. قلت لو كنتي بتهتمي بالبيبي وبتساعد. قال ايه؟ عملت لك قال ايه؟ شفتي شطوره ما تغاري بالبيبي. ايه بس بدي اخبرك شغله بدك دائما تضلك متابعه معها لانه هي الايه مؤقته. مجرد ما شافتك عم بترجع بدك ترجع كذا. قلت لو كنتي بتهتمي بالبيبي وبتساعد. قال ايه؟ عملت لك قال ايه؟ شفتي شطوره ما تغاري بالبيبي. ايه بس بدي اخبرك شغله بدك دائما تضلك متابعه معها لانه هي الايه مؤقته. مجرد ما شافتك عم بترجع بدك ترجعي تهيئيها ترجعي مره ثانيه تحكي معها. لما مريم وسند ما كان في فرق بيناتهم. شفت مريم جنت ايه تاخذ اغراضه والهي لهاي وشي ببرونته وشي ما. بس هلا اولادنا مريم 6 سنين وسند 4 سنين يعني بيبقوا بيتداركوا الوضع اكثر يعني ما بده يضل في غيره في غيره لابد. بس انت بدك تعرف شلون. بس شوف البيبي كل يوم بيجي عندي جود مورنينج وهيك. ومن بعدها راحوا على السوق لحتى يشتروا هدايا للناس يلي بيخصهم في سوريا. حبوا يجيبوا لهم عطور. خلينا نشوف شو اشتروا. رح ناخذ هاد شايفينه رائع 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 كتير ثقيل ومرتب عرفتوا
شو وهذا كمان اعتمدناه هلا ما رح ناخده. هلا ننوش عم تقلي انه خود لرفقاتي انه اثنين خود هيك مثلا، لا، أنا عرفتوا قصدي اثنين نفس نفس الشيء. تتخيلي اعزمهم مثلا ويجوا كلهم حاطين نفس الريحه مثلا يعني او يطلعوا يلتقوا بشي ما حاطين نفس الريحه. هداك حبيته اكثر، بس انا حبيت البخور فيه. يعني هداك مثلا فيه هذا انعم على فكره، هذا انعم كثير. انعم بكثير هذا. ايه هداك بالعكس حبيت روايحه اكثر. خلص هذا اوكي ناعم طيب. بس هاي ما شميتها. انا حبيت فكره انه برفان لإلهم والبخور للبيت. ايه يعني بس هون هلا هون ما في بخور، هون ما في بخور. ما في. هلا ممكن ما يبخروا عادي، اخذتي لهم شيء عود يعني. هلا بالخليج كله بيعتمد. هي ما بعرف انت شوف هي اين هي؟ كثير ريحتها بتيجي ضغط. ايه هاي سعودي. هاي جيجي شو قلتي لي عنها هاي والله لو سمحتي اشرحي لي عنها اكثر. شوفوا في عنا هاي كمان كثير مرتبه. هاي شو 420 لا مو على 460 الست، وهذا انجما اوف طيف. الورد الطائفي هو يعني احلى ورد بالسعوديه. الورد الطائفي. الورد الطائفي. اوكي. نحن هلا ريتشو بده ياخذ هذا، بس انا كنت بدي اخذ هذا. مشكلتنا بوكسات صار يعني انا اذا بدي اخذ بوكسين من هذا الباكج تبعه كثير ضخم. ايه في عندنا هذا البوكس لوحده، في عندي اثنين من هدول. هلا هدول انعم بس رغم هيك بياخذوا مساحه بالشنطه. فهمان عليكي، بدنا نلعب طريقه انه يعني اجى ريتشو ناخذ لحتى ياخذ بوكسات يطلب، بصير مثلا بدي ياخذ من هدول 5 هدول. هذاك بيتدبر معك شيء. هذا كثير شو اسمه كثير عجبني عن جد. بدي لي وجهي لانه هذا رايح خلص خذه والله ما راح خجلك. شوفي شو شفتي هون. يعني قلت لها لننوش لقيت الحل انا ابو الاختراعات. البوكس هذا بما انه ممنوع يطلع على الطياره فوق معنا بنشيله. العطر ممنوع. العطر يعني ممنوع يطلع على الطياره. قلت لها بنفضيهم بنحطهم بالشنطه وبس نوصل. صح. طلع معي هذا على الطياره طلعوا فاضي وبس نوصل بنرجعه لقلبهم. قام حبت الفكره مشان تنصحي فينا. هدول بيجوا فظيعه هي المعلومه لك. انا بس مرتي تعرف قيمتي ما بدي شيء. ما عم الا الجوهره اللي بين ايديها ما عم تحس فيها ما عم تعرفها. حبيت هذا هليك. هذا الفانيلا جيت عم باخده. مختصة بيوميات ريتشو وننوش. إذا حبيتوا إنه تشوفوا كل شيء بيصير معهم أول بأول ما تنسوا تشتركوا بهاي القناة.